اللي هو لي ستركتور امبريكي. نشوفوا الديفينيسيون. الا كانت ستركتور سامبل هي واحد الفاريابل اللي كترغروبي دي فاريابل سامبل، فلا ستركتور امبريكي ما هي الا واحد الفاريابل اوسي اللي كترغروبي دي فاريابل سامبل اي او ميم طون دي فاريابل دو تيب ستركتوري. نشوف واحد ليكسبليكاسيون. صادو عندنا واحد البيرسون معرف ب نيم و نوم الى دات دو ليسونس. Num du type entier, nom du type chaîne, date de naissance, c'est une structure simple. Les fiha le jour de type entier, le mois de type chaîne et l'année. هاد les variables هادو كاملين كترغروبيهم واحد الفاريابل دو type personne. Alors هاد الفاريابل اللي سميتو personne ou de type personne هي la structure imbriquée حيت كترغروبي لينا des variables de type simple et دي ستركتور سامبل. بعد ما خدينا فكره على لي ستركتور امبريكي غادي نشوفوا كيفاش يمكننا نكريو لا ستركتور امبريكي. كيف كتشوفوا كاين لو مو سبيسيال تايب، لو نون دو تيب ديال هاد لا ستركتور ايغال ستركتور، والوسط كنديروا دوك لي فاريابل اللي هما سامبل بحال نيم و نون مع التيب ديالهم، ومن بعد كنديروا دوك لي فاريابل دو تيب ستركتوري سامبل بحال لا دات دو نيسونس. وندوزو نشوفو ليكزومبل. الا بغينا نصايبو ستركتور امبريكي كيخصنا نصايبو ستركتور سامبل بعدا هي الاولى، لان عندنا هنا واحد لا ستركتور سامبل دو تيب دات اللي سميتها دات دو نيسونس، واللي الفاريابل اللي فيها لو جور و لاني دو تيب اونتيي، و لو موا دو تيب شين حيت يكون فيفري مارس اكسيتيرا. فان ستركتور بعد ما كريينا هاد ستركتور اللي هي ستركتور سامبل يمكننا دابا نكريو ستركتور امبريكي لي تيب ديالها بيرسون، وغنديرو فيها لي فاريابل اللي فيها نيم و نوم عاد دابا دات دو ليسونس اللي عاد كرييناها دابا. اي فوالا ها هو الفاريابل الاول نيم دو تيب اونتيي، فاريابل ثاني نوم دو تيب شين، فاريابل ثالث اللي سميتو دي دو تيب دات. اي فان ستركتور بعد ما كرينا لا ستركتور ديالنا نديرو الديكلاراسيون. كيفاش يمكننا نديكلاريوها؟ خلاص كيف العاده ساهله ماشي شي حاجه، كنجيو للسطر ديال الديكلاراسيون كنديرو لو مو سبيسيال فاريابل وكنديكلاريو الفاريابل ديالنا وكنديرو التيب ديالهم. شوفوا ليكزومبل. فوالا فاريابل بي 1 دو بوين بيرسون هو التيب ديال هاد الفاريابل اللي سميتو بي 1. فاريابل بي 2 دو تيب بيرسون، يمكن لي ندير الطابلو كذلك. فاريابل بي 9 اللي لاطاي ديالو 9 دو تيب بيرسون. بعد ما شفنا كيفاش نكريو هاد لا ستركتور كيفاش نديكلاريوها، ندوزو نشوفو كيفاش يمكننا نسيسيو لي دوني ديال هاد لي فاريابل اللي كاينين في وسط هاد لا ستركتور. فوالا باش يمكننا نسيزيو هاد لي دوني كنستعملو هاد لا فونكسيون اللي كنديرو لير، كنحلو لي بارونتيز وكنديرو لا فالور type structuré imbriqué pour la valeur du type structuré poil variable. Exemple l'air p.num نكونو عمرنا النيم ديالنا ونديرو l'air p.nom ونديرو l'air p.d.jour. عندي نيم سي ان فاريابل سامبل، بينما الا بغيت نعمر لا دات دو ليسونس فلا دات دو ليسونس براسها سي اون ستركتور سامبل اللي كاينه في وسط ستركتور امبريكي. يعني باش نبوانتيها كندير بي 1 بوان دي عاد بوان جور، يعني لو نون ديال الستركتور امبريكي من بعدها لو نون ديال ستركتور سامبل عاد لو نون ديال الفاريابل اللي هو بغيت نعمر لو جور. مثلا بغيت نعمر لو موا غندير الفاريابل دو تيب ستركتوري امبريكي بوال الفاريابل دو تيب ستركتوري بوال الفاريابل اللي هو لو موا. لاني كذلك نفس الطريقه عاوتاني بغيت نعمر نيم ديال البيرسون الثاني، يعني نفس هادو عندنا ستركتور امبريكي اللي سميتها بي 2 بغيت نعمر نيم ديالو غنعمرو بهاد الطريقه بي 2 بوان نيم. بغيت نعمر النوم هو بهاد الطريقه بي 2 بوان نوم. بغيت نعمر لو جور بهاد الطريقه بي 2 بوان دي بوان جور. عاوتاني لو موا الاني. دابا ندوزو لافيشاج، يعني نافيشي هاد لي دوني ديال بيرسون 1 بيرسون 2 اللي هما ستركتور امبريكي. باش نافيشيهم كنستعملو هاد لا فونكسيون هادي، كنديرو هنا ميساج
virgule le variable type structuré imbriqué poil variable de type structuré poil variable. exemple مثلا بغيت نافيشي نيم ديال بيرسون P1 خصني ندير هاد لا ستركتور لو نيم دو بيرسون I P1 بوان نيم. عاوتاني الا بغيت نافيشي لو نون P1 بوان نوم. بغيت نافيشي لا دات دو ليسونس وبغيت نافيشيه بالكتابة المختصرة P1.D.jour باش تعطيني لو جور. هذا غير ميساج يعني باش تعطيني سلاش. عاوتاني ندير P1.D.mois باش تعطيني لو موا وندير سلاش هذا غير ميساج. عاوتاني ندير P1.D.année. بعد ما درنا لا سيتي ديال لي دوني ودرنا لافيشاج بقى ليا الا نديرو واحد ليكزيرسيس اللي غادي نشوفو فيه كاع هادشي اللي هضرنا عليه في ستركتور امبريكي. شوف شنو مطلوب منا. قالك ان بيرسون اي انديفيني باغ نون كومبليت ماتريكول دات نيسونس. السؤال الاول قالك نصايبو واحد لا ستركتور سامبل اللي سميتها دات الى ستركتور امبريكي اللي سميتها بيرسون. السؤال الثاني قالك نعمرو لي زانفورماسيون ديال بيرسون اللي خدام في لونتربريز ساشون لور نومبر دي بيرسون يكوني اون افون يعني كنعرفو هاد الشركة شحال خدام فيها من واحد. والسؤال الثالث نافيشيو لي زانفورماسيون ديال هاد لي بيرسون. نبداو بالسؤال الاول ونصايبو لا ستركتور سامبل اللي هي سميتها دات. ديكلاريو لي فاريابل اللي غيكونوا فيها. عندنا الفاريابل جور و اني دو تيب اونتي و فاريابل موا دو تيب شين فان ستركتور. ندوزو نصايبو ستركتور امبريكي اللي التيب ديالها بيرسون. شنو غيكون فيها؟ غيكون فيها الفاريابل الاول سميتو نون كومبلي والفاريابل الثاني ماتريكول دو تيب شين لي دو تيب شين والفاريابل الثالث سميتو دي دو تيب دات اي فان ستركتور. بعد ما جاوبنا على لا كيسيون الاولى ولا كيسيون الثانيه ندوزو لا كيسيون الثالثه اللي طلبوا منا نافيشيو لي زانفورماسيون دي بيرسون. الوغ نصايبو الالغوريثم ديالنا. ديكلارينا واحد الطابلو اللي فيه 120 يعني هاد الشركة غادي يكون فيها خدام 120 واحد دو تيب بيرسون. سي ان طابلو دو تيب بيرسون. ديكلاريت فاريابل واحد اخر اي دو تيب اونتي. ندخلو للبلوك دانستركسيون نديرو واحد لا بوكل فور اللي غتباركوري الغومبليساج ديال لي دوني ونديرو ميساج اللي غيطلب من لوتيليزاتور اللي غيعطيه لي زانفورماسيون ديال كل بيرسون من لي بيرسون اللي خدامين في الشركة. نزيدو ميساج اخر اللي غيطلب منو انه يعطيه لو نون ديال بيرسون ونديرو لا فونك ديال لا سيزي بي اي بوان نون كومبلي. عاوتاني نطلب منو يعطيني الماتريكول وندير له بي اي بوان ماتريكول. عاوتاني نطلب منو لا دات دو نيسونس ديال هاد لا بيرسون وندير له بي اي بوان دي بوان جور. عاوتاني الموا بي اي بوان دي بوان موا. عاوتاني لاني بي اي بوان دي بوان اني اي فان بور. بعد ما عمرت لي زانفورماسيون ديال لي بيرسون اللي خدامين عندي في الشركه ما بقى لي الا نافيشيهم باش نجاوب على لا كيسيون. الو غندير واحد الفور اللي غتسالي لي على داك الطابلو اللي عامر بدوك لي دوني. غندير واحد الميساج لي زانفورماسيون دو بيرسون سون غتافيشي على الشكل التالي نون كومبلي. درت بي اي نون كومبلي يعني قدامها غادي يخرج ليا الكونتوني ديال هاد الفاريابل هو اللي غيتحط هنا. عاوتاني الماتريكول بي اي بوان ماتريكول دات دو نيسونس غتافيشي على هاد الشكل بي اي بوان دي بوان جور هذا غير ميساج انتي سلاش. عاوتاني بي اي بوان دي موا درنا عاوتاني ميساج بي اي بوان دي بوان ان اي فان بور اي فان. ونكونو سالينا ليكزيرسيس ديالنا وفي نفس الوقت سالينا التيتو ديالنا